شعيب، شرف طالما انت البديل. وعن ظهر شوقي حملة الخسران شيل. يا ابن زين شعيب، يا أول بديل، عن ظهر شوقي حملة الخسران شيل. ابن ضعيف أضعف وردوا عالسبيل، تتناوبوا بالدور عالحمل الثقيل. لموا حياكن من أراني المستحيل، وخيط الهزيمة شمعوا وشدوا الرحيل. من قبل ما تصيروا بنص المعركة، تا تهربوا المجروح يفشك عالقتيل. يا مر الياس، الياس عالمنبر أصيل، لا تفزع علي بهالعيد الفضيل. سيفك وشفرة ذو بهيك جيل، اعطوني تما خلي حدا عنقه طويل. إن ضعيف أضعف وردوا عالسبيل، تتناوبوا بالدور عالحمل التقيل. لموا حياكن من أراني المستحيل، وخيط الهزيمة شمعوا وشدوا الرحيل. من قبل ما تصيروا بنص المعركة، تهربوا المجروح يفشخ عالقتيل. يلا يا شعيب. اتعلى يا ابو راشد بجو صروحنا، تتصير بالعركات قد طموحنا. اتعلى يا ابو راشد بجو صروحنا، تتصير بالعركات قد طموحنا. شوقي وانا عشنا القضية بروحنا، وشمس الفدا بتنام فوق سطوحنا. شوقي وانا عشنا القضية بروحنا، وشمس الفدا بتنام فوق سطوحنا. ولما اعتلينا بالحرب عسروحنا، ولما اعتلينا بالحرب عسطوحنا، وتسكروا ابواب الظلم بفتوحنا. بالمعركة افشخنا على جسم القتيل، والنصر غنى على سيف جروحنا. النصر غنى على سيف جروحنا، والنصر غنى على سيف جروحنا. نحنا بشهيد التضحية ومجروحنا، رجعنا على أرض المجد بعد نزوحنا. الله الله. ومن خشبة الأرز العظيم وشوحنا، المنبر سفينتنا وطليع ونوحنا. يا نوحة، يا عيني على نوح. بجو صروحنا، تتصير بالعركات قد طموحنا. شوقي وانا عشنا القضية بروحنا، وشمس الفدا بتنام فوق سطوحنا. ولما اعتلينا بالحرب عسطوحنا، وتسكروا بواب الظلم بفتوحنا، بالمعركة مشينا على صدر القتيل والنصر غنى. على جروحنا والناصر. عصروح أعلى من مساحة مربعة، قمة جبلنا يا نديم مربعة، بتخلوا قضيتي للبطولة متبعة، وآبعتكن احنوا برقاب ملبعة. اوعى نزف لحن جروح ضعف مشبعة، تبقوا احتفوا وودوا النصر على المطبعة، لما بحدود الأربعة الساعة تصيروا بضل واقف واحد من الأربعة بيضل. حمدون انت المعركة متبعة، صارت بدمعتهم الأرض منبعة، مش رح تلميهم بليل مطبعة، إلا صور عن كم حيط مقبعة. خلوا القضية للكبار متبعة، اوعى بعضكم احنوا برقاب ملبعة، وعنزف لحن جروح ضعف مشبعة، تبقوا احتفوا وودوا النصر على المطبعة، لما بحدود الأربعة الساعة تصير بيضل واقف واحد من الأربعة. مش ضعف نحنا جروحنا قوي اكتفوا، وأرواحنا بدماتنا بيتشرفوا. مش ضعف نحنا جروحنا قوي اكتفوا، أرواحنا بدماتنا بيتشرفوا، أرزاتنا بأي ما كانوا احتفوا، لو ما جروح المعنوية ينزفوا. وهالأربعة أربع ملوك تخلفوا، وهالأربعة أربع ملوك تحلفوا، قعدوا على أربع عروش تخلفوا، وهيك ملوك المنبر بيتعرفوا، بس العبيد المثلك بيتصنفوا. قدام أصغر واحد من الأربعة عبوابنا 20 ساعة بيوقفوا. سنين المعنا بالعمر ما ألفوا، لو ما بأفكاري البيوت تألفوا. وسبع البراري بروضوا وبألفوا، لولا تمرت بشناب بكتفوا. وهالأربعة أربع ملوك تحلفوا، قعدوا على أربع عروش تخلفوا، وهيك ملوك المنبر بيتعرفوا، بس العبيد المثلك بيتصنفوا. قدام أصغر واحد بهالأربعة أبوابنا 20 ساعة. رجع شمسنا بعد الغياب، وخلى سيوف الحق تقطع بالرقاب، وتموس بحمدون على الاربع جناب، خلى لهيب المنبر يجل الركاب، والحاصروكن تختفيتوا بالثياب، كلمة عبودية محوها من الكتاب، أحرار هودي صواتهم شقوا السحاب، بثورة على ملوك الكذب والارتياب، يوم اللي قدام البواب بيوقفوا قلوب الملوك، بيوقفوا خلف البواب. يا خيي هالميكروفون الله يرضى عليك، خليني هيك مرتاح، هالشيء مخنوق انا. والحاصروكم تختفيتوا بالثياب، كلمة عبودية محوها من الكتاب، أحرار عودي صواتهم شقوا السحاب، بثورة على ملوك الكذب والارتياب، يوم اللي قدام الابواب بيوقفوا قلوب الملوك بيوقفوا خلف الابواب. خلف الابواب، خلف الابواب وقفت داخل منزلي، وقفة أمير بكل وقت ومرحلة. خلف الابواب وقفت داخل منزلي، وقفة أمير بكل وقت ومرحلة. الله الله يهديك. وما بين برا وبين جوا المسألة، انت وانا طلعنا بصورة مفصلة. ايوه عليك. الشعار لما على المنابر تعتلي، بحور الوحي جواتها بتغلي غلي، وصدفة اللولو من بحور المرجلي، لما احتضوا فيها ملوك الترغلي، بموضوعنا طلعت على ذات القياس، البرا إلك يا الياس والجوا إلي. يا شمس نحكي من سماكي وانزلي، وقد التحية للولي ابن الولي. شاعر انا ونجوم شعري مكللي، وعملاق منبر مثل بيي. خلف الابواب وقفت داخل منزلي، وقفة امير بكل وقت ومرحلة، وما بين برا وبين جوا المسألة، انتو انا طلعنا بصورة مفصلة. الشعار لما على المنابر تعتلي، بحور الوحي جواتها بتغلي غلي، وصدفة اللولو من بحور المرجلي، لما احتضوا فيها ملوك الترغلي، بموضوعنا طلعت على ذات القياس، البرا والياس والجوا. الصدفة اللي عنها زحتنا بخبريتك، نقي اللي منها مناسب شبوبيتك. من بحر غسل وجهك من خطيتك، طلعت لبرا تصير هديتك. وبرا انا الريح المش نسويتك، بيتي المدى الما بتفهموا عقليتك، خليك جوا بيتك على نيتك، من كتر ما فيها عتم شخصيتك بتخاف من حريتك، برا تكون وتطلع لبرا وتلتقي بحريتك، تطلع لك يا ابو علي يا كبيرنا، إكراميتك بكارم الربيت وتحت شمسيتك، لكن إذا بتشيل مسؤوليتك واحد ما رح يرجع لك من ميتك. الله يرحمه، لك الله يرحمه. خليك برا، أنا الريح المش من سويتك، بيتي المدى الما بتفهموا عقليتك، وخليك جوا بيتك على نيتك، من كتر ما فيها عتم شخصيتك بتخاف من حريتك، برا تكون وتطلع لبرا وتلتقي بحريتك. حريتي حريتي جوات بيتي مسوقرة أكثر من حبوبك يا ريح البهورة. حريتي جوات بيتي مسوكرة أكثر من حبوبك يا ريح البهورة. اوعت من اللي جوا شمس حرة منورة، جوات جمجمت بدماغ المقدرة. الله الله. وهيكي وطننا بالمداين والقرى من داخل كتاب السطور بتنقرا. وهيكي وطننا بالمداين والقرى من داخل كتابه السطور بتنقرا. ولما لبرا دار ابن المشورة البيت انقسم ما بين رجال ومرأة، وإلا مداخل عيلته يدور الحوار ما بترجع نفوس الإرادة محررة. وينك يا عبلة، وينك يا عبلة، الحسن لاقي عنترة، إجاي إلك والخيل مشيت غندرة. ولولا شهرت سيفي بساعة مقدرة بخلي الجماجم تنزرع مثل الذرة. حريتي جوات بيتي مسوكرة أكثر من هبوبك يا ريح البهورة. اوعى تمل جوا شمس حرة منورة، جوات جمجمت بدماغ المقدرة. وهيكي وطننا بالمداين والقرى من داخل كتاب السطور بتنقرا. ولما لبرا دار ابن المشورة البيت انقسم ما بين رجال ومرأة، وإلا مداخل عيلته يدور الحوار ما بترجع نفوس الإله المحررة. للبرة عند مجدودنا، شقوا البحار اعطينا الدين الحرف واخذنا الاختبار. وبرا في مغتربين من كل الديار، لولاهم وقعنا وجرفنا الانهيار. مظبوط. وتنضل لما نقعد نحاور كبار، من ذاتنا مفروض نطلع بالخيار، نطلع هواجسنا لبرا باختصار، وجواتنا ما نترك فتيل الدمار. يما الحوار بينتهي ومننتهي طرشان ما إلنا يا بالحوار. جينا جبل يا شعيب، جينا جبل قد الجبل يا شعيب صار. بنرجع جبل حامل بيارق انتصار، وجيتوا ربيع بيدعي بالاخترار، ما بترجعوا غير اشياء بصعب حجار. وتنضل لما نقعد نحاور كبار، من ذاتنا مفروض نطلع بالخيار، نطلع هواجسنا لبرا باختصار، وجواتنا ما نترك فتيل الدمار. يما الحوار بينتهي وبننتهي طرشان، ما إلنا علاقة بالحوار. أمر الحوار الداخلي ممنوع عجيب، كل العجب بعد القريب من القريب. أمر الحوار الداخلي ممنوع عجيب، كل العجب بعد القريب من القريب. شاعر أنا من أرض لبنان الحبيب الخلقان جواته مع الأرز المهيب، وجوات عيني بشوف بالمرج الخصيب. قمح البلد، اسوان البلد اشرف من القمح الغريب. وجوات عيني بشوف بالمرج الخصيب، اسوان البلد اشرف من القمح الغريب. وبكنيسة الفادي وبجامعنا الرحيب، الأخيار الحلال وصليب بتستجيب. ولو ما التقى موجود جوات القلوب، عالصدر ما بيتعلق هلال وصليب. عالصدر ما بيتعلق هلال وصليب، عالصدر ما بيتعلق هلال ما بين برا وبين جوا يا لبيب، لو ما اللي جوا ما صرت شاعر أديب. وحتى اللي مغتربين بالطرف العصيب، في ناس عم تاخد مراحل تهجيب. شاعر أنا من أرض لبنان الحبيب، خلقان جواته مع الأرز المهيب، وجوات عيني بشوف بالمرج الخصيب. اسوان البلد أشرف من القمح الغريب. وبكنيسة الفادي وبجامعنا الرحيب، الأخيار الهلال وصليب بتستجيب. ولو ما التقى موجود جوات القلوب، عالصدر ما بيتعلق هلال وصليب. عالصدر ما بيتعلق هلال وصليب. يا واقف بالخزانة الراس حاني، ولاوي مثل عود الخيزراني، لبرا طلع حتى الضو تقشع قبل ما تفطس بقلب الخزانة. يا واقف بالخزانة الراس حاني، ولاوي مثل عود الخيزراني، لبرا طلع حتى الضو تقشع قبل ما تفطس بقلب الخزانة. النبي هلال وصبح للدين مرجع، برا بينجلي نوره بأماني، وبعد صلبه المسيح القبر فلاع، وطلع منه قتل مؤمن حصاني. وانا بعتب عبيك يا مدلع، السبق بالمرجلي عنتر وهاني. لك ايه؟ يا ريتك كنت مثل الطوس مدفع قلي بتطلع تطير ثنائي. انا بعتب عبيك يا مدلع، السبق بالمرجلي عنتر وهاني، يا ريتك كنت مثل الطوس مدفع قلي تطلع تطير ثماني، يا ريته علمك بالشعر تطلع تطلع خارج منبر بالغناني، بدل ما يبعتك جوات مجمع معلب خارج دكاني تسمعني. أنا بعتب عبيك يا مدلع، السبق بالمرجلي عنتر وهاني، يا ريتك كنت مثل البوز مدفع قلي تطلع طير ثماني، يا ريته علمك بالشعر تطرع تطلع خارج منبر بالغناني، بدل ما يبعتك جوات مجمع معلب خارج دكان تسمعني. أنا برا نسر على الغايم بقطع، ايوه حلم الريح تتعب عزماني، وقلت يا ديك بالمتر المربع كيف ما برمت حلمك بالزواني. أنا السيف اللي باسم الحق بلمع طلعت من القراب بظرف جاني، حتى رقبة المغرور اقطع وبتحمدون اتقبل تهاني. حلو يا ابو راشد. انا برا نسر على الغايم بقطع، حلم الريح تتعب عزماني، وقلت يا ديك بالمتر المربع ليل نهار حلمك بالزواني. انا السيف اللي باسم الحق بالماء طلعت من القراب بظرف جاني، حتى رقبة المغرور اقطع وبتحملون اتقبل تهاني. وعن الطلعة لبرا تحب تقنع، في حتميتي ما إلها شرح تاني، تتمكن من شرح الفكر تسمع، ان شاء الله يكون في عندك مكان. مجبورة الغيوم بجو سقع من مواج البحر تطلع ملامي، ومجبور الشتي من الغيم يرجع لبرا يطلع ويعمل عيالي. ولبرا الارض بالحقل المفرع مجبور الزرع يطلع مجاري، وحتى بدون ما تتعب وتزرع بيطلع بيلساني وسندياني. ولا برا الارض بالحقل المفرع مجبور الزرع يطلع مجاري، وحتى بدون ما تتعب وتزرع بيطلع ياسميني وزيدياني، ومثل ما المي بالاخر بتنبع وبتطلع لي برا نبع هاني، مجبور الجنين بأي موقع يطلع من رحم امه المصاني. الروح من الجسد على لحن موجع بتطلع والجسد بيصير فاني، ولو ما نطلع من الموت اروع فعل الموت ما انتصرت دياني. ومثل ما الروح بالاخر بتطلع الروح من الجسد، الروح من الجسد على لحن موجع بتطلع والجسد بيصير فاني، ولو ما نطلع من الموت أرواح فعل الموت ما انتصرت دياني. جوا الخوف والوش المقنع، جوا الانزواء خلف الجباني، التآمر والطبخ جوا مصنع، جوا الوشوشي وجوا الخيانة، وبرا في حقيقة ما بتركع، الحقيقة بخاطر الشعب المعاني، الحقيقة بالشوارع عم بتسطع مش بقلب المكاتب والقراني. وبرا في حقيقة ما بترجع، الحقيقة بخاطر الشعب المعاني، الحقيقة بالشوارع عم بتسطع مش بقلب المكاتب والقراني. لبرا اطلع ولا بإيد تفزع، حياة الكهف ما فيها ضماني، وإذا ما بدك من الكهف تطلع تبرا تقدر تشوف الحقيقة لجوا بتلحق نعمة لساني. أنا من أرض لبنان الغنية عشت فيها بحمى جدي وبيي. أنا من أرض لبنان الغنية عشت فيها بحمى جدي وبيي. أهلي واخوتي دروز ومسارة وما بفرق بين خيي وبين خيي. في الخيانة وينها وين الخسارة؟ إذا بحكي الحقيقة الواقعية اسأل كل هالناس الغيارة عوحدتنا عأرزتنا العلية. إذا من داخلي خصمي طوارة لا تحسبها خيانة ولا خطية، الخيانة بناس عم تعمل تجارة لمصلحة السياسة الأجنبية. إذا من داخلي خصمي طوارة لا تحسبها خيانة ولا خطية، الخيانة بناس عم تعمل تجارة لمصلحة السياسي الأجنبية. أنا من داخل بيوت العمارة خلقت شرقي طبيعة يعربية، عملت قلبي مطافي بكل حارة وضروبي كفوف تكي الحاكمية. وقلت لو صاحبك زارك زيارة بوجهه سكر بواب القوية، وبرا استقبلوا وقلة بشطارة مضافتنا يا عيني خارجية. وقلت لو صاحبك زارك زيارة بوجهه سكر بواب القوية، وبرا استقبلوا قلة بشطارة مضافتنا يا روحي خارجي خارجية. أنا بيك المنابر عن جدارة، الفجر جهجه عصيحاتي البهية، طمعت جوا بعينين العذارى ولبرا كتار طمعانين فيي. أنا الميات اللي بتطفي الحرارة اللي عم يدفوا عطاش القلب لي، ولي برا بينشلوني من البيارة طمني يشربوا دمعة هنية. أنا يا ريتني كهف الطهارة الحكي عن قصته رب البرية، وعند ما الكفر برا شنغارة بقلبي نامت نفوس الزكية. وشوف مغارة جعيتا الحضارة، وشوف مغارة جعيتا الحضارة بطبيعتها الغنية، كيف هي ببرا بتعصر قلوب الحجارة وبجوا بتسحر عقول السنية. وشوف مغارة جعيتا الحضارة بطبيعتها الغنية، كيف هي ببرا بتعصر قلوب الحجارة وبجوا بتسحر عقول السنية. ومثل ما بتبر جوات النعارة بعد 50 عام من الملكة، التقى القديس شربل بالنضارة كان في جوات تابوت الحنية. ومثل ما بتبر جوات النعارة بعد 50 عام من المنية، التقى القديس شربل بالنضارة كنز جوات تابوت الحنية. ومسيح الكون جوات المغارة خلق ابن الطهارة المريمية، وعلي من داخل الكعبة منارة خلق ابن الطهارة الهاشمية. ومسيح الكون جوات المغارة خلق ابن الطهارة المريمية، وعلي من داخل الكعبة منارة خلق ابن الطهارة الفاطمية. ويا ابو راشد اسمعني بهالعبارة قبل ما نختم الجولة الأبية، مسارح شعرنا إلها إدارة وإنت برات كل المسرحية. وأنا رح ضل جوات الإمارة، أنا رح ضل جوات الإمارة أمير الموهبة والشاعرية، وما في شاعر معي غنى وطبارة إلا ما طلعت برات إيده وروحه طالعة جوات. ومسيح الكون جوات المغارة خلق ابن الطهارة المريمية، وعلي من داخل الكعبة منارة خلق ابن الطهارة الهاشمية. ويا ابو راشد اسمعني بهالعبارة قبل ما نختم الجولة الأبية، مسارح شعرنا إلها إدارة وإن برات كل المسرحية، وأنا رح ضل جوات الإمارة أمير الموهبة والشاعرية. وما في شاعر معي غنى وطبارة إلا ما طلعت برات إيده وروحه طالعة جوا.